يلا يلا بنسكوب ان شاء الله. يلا يلا خلينا نلعب الحيده. يلا مسدس ابو رش. ها يلا هذه ما نط على اللي فيها. لا ايه اعديها. ها عديها. يلا. راحت. ليه؟ راحت عليك. ليه راحت علي؟ دقيقة ما ادري. حطها هنا. okay انا ما ادري والله. لا لا والله ما اعرف النظام. اقسم بالله انا احط القانون. اي وين تبغى تحط؟ شوف انا احط القانون. عطني عطني دقيقة بخترع قانون جديد. يلا شوف لان لازم نجيب شيء ثاني. لا شوف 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 اترك. ما في حبل. ما في حبل. طيب يا الربع انا عندي خطة. ها عندي خطة الهروب من القرية. شلو تبون نرجع يا امسك. يلا نساعد. تعال هناك هناك هناك. اصلا الكاميرات اللي هنا خربانة. خربانة صح؟ اي هنا اقول لك كلها هنا خربانة. يلا كل شيء خربان. شوف بسم الله. انا اول واحد. ما حد يدري. اصبر. ها دقيقة عندي انا بشوف. عندي فكرة عندي فكرة. دقيقة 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 دقيقة. لحظة اول شيء ارفع زيادة زيادة ارفع زيادة. لا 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 دقيقة اسمع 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 دقيقة. حط هذا صوتك عشان المايك ما يطلع عندهم. عرفت؟ حط هذا على الخداع عشان ما خليه يشوف الوضع شلون. اقول لك لو ترفع زيادة شوي. هي لا تتكلم في المايك، كاميرات هنا خربانة اصلا. okay خربانة كاميرات ما تبي. صح انا بمسك لك. تمسك انت. بس انتبه لان في احد صح؟ يا عيال ها يمكن هربت. السيم هذا فيه كهرباء. روح روح روح. اصبر والله صدق لا يكون في كهرباء. احلف. خل اشوف احسن مكان. لحظة تعال تعال تعال. ايه لحظة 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 دقيقة ودي اطل ودي. دقيقة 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 في مكان احسن. اصبر اصبر بنوديه وديه الجهة الثانية. يلا يلا قصوا صوتك قصوا صوتك. اصبر قبل. انا يوم كنت صغير كانوا يسموني الهراب. الهراب. يلا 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 امشي. يلا عشان تكون طرف في الجريمة. هذا الحين كلهم مشغولين في تجهيز كلام اليوم. هم يمنا هنا هنا. تعال تعال لحظة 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 لحظة. بكرة من اللي بيعلم العيال القرآن؟ أنت تقعد هنا. بحاول أرجع قبل الحلقة. لا شوف أنت بحاول أرجع قبل الحلقة. يلا يا عيال يلا امشي امشي. يلا يلا ما مثلنا فيك كهرباء. يلا حط رجولك فوق. ها؟ اخ والله قوي. تعال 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 تعال. اصبر انت ما انت بصامل. انزل انزل انت ما انت بصامل. شا شا شا. لا ما في احد ما في احد. ما في ما في. يا جماعة الخير تعرفوا هونت بقول لكم ليش. تعال تعال. طيب انزل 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 انزل. هونت. الارض بعيدة. لا الارض قاحلة. طيب انزل انزل. ما في عشب. اصبر اصبر. احنا برضه في احد. احنا طالعين ناكل. شوف شوف انا تدري ايش بسوي؟ انا يسموني النقاز. اسمع اسمع. امسك امسك امسك. ناخذ المخدة ذي معنا. امسك امسك. عرفت؟ اسمع اسمع. صح. ننقز فوقها. لا نحطها على مالك على السيم لان هذا كله السيام. والله ما حد يمك يا رجال. والله يمدينا يا عيال. يمديك يمديك. يمدينا نهج يا عيال. ما في حد بس. اصبر اصبر. طيب هذه نحطها تحت هناك. شوف شوف. في حد. اوه هذا من هو اللي جاء؟ انزل انزل. صلحت اللمب؟ اخيرا جبت طربوشك. جبت طربوشك كان متعلق هنا. وش طربوش متعلق هنا جبته بس. يا اخي طاحت شماغي هناك رحت اجيبها. ايش قاعد تسوي؟ جابوك نجيب ابغى افقع معك. ها؟ ابغى طربوش نجيب طربوش. وش تبغى؟ ابغى افقع معك. خصم وش اللي تفقع؟ وش تفقع؟ وين وين مجنون انت ما كفاك ال prime اللي طالع فيه. ما كفاك ال prime. ما كفاك. والله نسيت. يلا نلعب Grand Theft. احنا عندنا تدريب عسكري بس يعني ما في شيء. يلا سعاد لازم انت تنزل. لا يا شيخ لان انا ضربت مثلث. انت يوم كنت صغير يسمونك السكال. السكال. لحظة لحظة شوف لحظة والله بس عندنا اجتماع شوي بس. نذبحه. ليش؟ لا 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 ما درى وش. ايوه انا اعلمك. انا بضرب مثلث بضرب مثلث يعني لازم اركب السيكل. يلا يلا انزل انزل يا شيخ. لا دي السيارة دي السيارة مو بالسيكل. اسمع اسمع لا تكفى تكفى انزل منه شوي شوي دقيقة دقيقة خلينا نلعب Grand. يلا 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 نزله. لحظة اول شيء انا اركب. اسمع انا الناس اللي يمشون على الارصفه. اسمع اسمع تكفى تكفى انا الناس اللي يمشون على الارصفه.